ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. فيديو جديد النهارده. طبعا لو اول مره تشوفي قناتي ما تنسيش تدوسيلي لايك وتسيبيلي اشتراك من كلمه اشتراك تحت الفيديو. ويلا بينا نبدا الفيديو. اول حاجه كده بداتها معاكم، انا هوريكم النهارده هعمل كده تتبيله للفراخ بجد بجد حلوه جدا جدا. جربوها وعلى ضمانتي. اول حاجه كده جبت بصلايه وطماطميتين وقرن فلفل حامي، تقدري تبدليه برومي لو مش حابه الحامي، و وكم واحدة توم. ضربتهم كده في الكبة، مش ضرب ناعم، انا عاوزاهم زي المبشورين كده على المبشرة. ونزلت عليهم بملعقة كده من الصلصة علشان اعزز اللون، وحطيت كده عسل علشان تخليلي الفراخ بتاعتي مسكرة كده وجوسي وجميلة. ونزلت كده بملعقة كده من هريسة الشطة، بس دي هريسة باردة يعني مش حامية. وطبعا هظبط الملح بتاعي، وهنضيف ايه البهارات بتاعتي. انا هضيف بهاراتي السبع بهارات: فلفل اسود وكزبرة، سنة بسيطة خالص من الكمون والقرفة والجنزبيل، وملعقة كبيرة كده من الكركم، وورق لورا، وممكن تضيفي كاري. بس دي البهارات اللي انا ضفتها على التتبيلة اللي انا عملتها. وهقلب كل الكلام ده مع بعضه تقليبة كده كويسة لحد ما الخليط بتاعي كده تلاقي انتي وبتقلبي كده في ريحة كده بتطلع. مش هضيف الزيت دلوقتي، لكن هضيف لو عندك دبس رمان او صويا صوص حطي. انا بصراحة كانوا خلصانين من عندي يعني ما كانش معايا، فاستكفيت بالتتبيلة دي بس بجد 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 جربوها وهتعجبكم جدا جدا. هتاكلي احلى فراخ ممكن تعمليها. هنزل كده بالفراخ بتاعتي. طبعا انا غسلها كويس جدا ونقعتها كويس، حطيتها في محلول بملح وخل وليمون وقرفة كمان، وسبتها منقوعة كده حوالي ساعتين لحد ما بقت 10 كده على 10، ما فيهاش اي ريحة زفارة. هركنها كده لمدة ساعتين في التلاجة، ومن ما اخلص اللي معايا هتكون ايه جاهزة على التسوية. قلت اروح كده اشغل الغسالة بتاعتي. كان عندي يعني حبة هدوم كده لابني وكده او للعيال يعني وكده، قلت اغسلهم بالمرة. حطيت كده انا بستخدم كده الاريال، ونزلت عليه كده بشوية كده من كلوركس الالوان وشوية كده من الكرول، علشان الهدوم بتاعت الاطفال انتوا عارفين يعني بتكون بايظة كده خالص، فبتحتاج ان هي تتنضف كده كويس. وهنزل كده بالهدوم بتاعتي وهسيبها كده ايه لحد ما تتغسل. طبعا هي بتبقى مظبوطة على 15 دقيقة، ولو انا محتاجة احطها تاني يعني بديها لفة كمان لحد ما اشوف يعني الهدوم بتاعتي نطفت وكده وبقت كويسة. هسيبها كده ايه تشتغل لحد ما يعني زي ما قلت لكم تنضف كده، وبعد كده بفصلها. انا هنا بعصر كده الهدوم، بطلعها وبشيلها وبحطها كده في النشاف. بعد كده بفضي الغسالة بتاعتي خالص وبملاها كده شوية كده من المية وبشطف فيها هي، وبعد كده اخد واحط في النشاف. يعني انا بعد ما هشطف يعني بعد ما اخد الهدوم هنا في النشاف انا هغسل كذا دورة غسيل تاني، بس مش هجيبهم معاكم بصراحة. بس انا بقول لكم يعني بعمل ازاي او بشطف ازاي في الغسالة النص الاوتوماتيك. بجد حلوة جدا. هنا كنت خلصت يعني خلاص الغسيل، فكان معايا كيس البريل اللي كنت جبته معاكم في مشتريات الشهر، فكنت بصراحة عاوزة اعمله يعني وكده. هو موجود فيه كيس الملح وكيس العجينة. هفضي كده الكيسين كده في البلاستيكة، وهبتدي كده ايه ان انا امزجهم كده مع بعض. هتشوفوا معايا وهنضيف لهم ايه. اول حاجة بس بفضيها هي العجينة بتاعتي. آه جربوا النوع ده بجد حلو جدا جدا. بس وهنا ضفت كيس البودر وهقلبهم كده واضيف كده شوية بشوية كده المية لحد ما الاقي الخليط بتاعي بدأ كده يمتزج كده مع بعضه. هضيف هنا سنة كده من كلوركس الالوان علشان كده ايه يدوب حاجة بسيطة، علشان بيرغي، بيخلي الصابون يرغي وبيدي ريحة حلوة للمواعين.
وكمان هضيف كده ملعقة كده من كربونات الصوديوم. بتخلي البريل يبقى تقيل، مهما تزوديه مية بيبقى تقيل، وتخلي المكونات كده ايه، تقيلة كده، يعني لما تيجي تلافي بريل او تختي بيبقى تقيل، وكمان بينضف وبيخلي الألمونيوم حلو جدا. لو عندك ملح ليمون حطي. وبضيف كده شوية بشوية. انا بصراحة مش هعمل، يعني هو مكتوب على الكيس بيعمل لحد 8 لتر، انا ما بعملش منه غير 4 بس. بحب منه الجيركن، بستخدمه كده لغسيل الحوض، الحمامات، الرخامة، البوتاجاز، الحاجات اللي زي كده. بجد بجد حلو جدا وبينفعني. بصوا شايفين القوام بتاعه عامل ازاي. بس اهم حاجة ان احنا نسيبه لمدة ليلة كاملة، وبعد كده نشوف هنعمل فيه ايه. هنا كنت رصيت الفراخ بتاعتي في الصينية، وحطيت عليها شوية زيت كده من تحت، وكمان حطيت عليها شوية مية، ودخلتها الفرن في الرف اللي من تحت لحد ما تبتدي تغلي وكده. بعد كده ارفعها على الشبكة من فوق، واشغل عليها الشواية. دي طريقة السوا بتاعتي لأي حاجة انا بدخلها بصراحة في الفرن، بعمل كده بتستوي بسرعة وما بتاخدش وقت. ده زي ما شايفين ان انا دخلتها كده الفرن. وتعالوا نشوف شكلها عامل ازاي. بجد بجد هتاكلوا احلى فراخ ممكن تشوفوها في حياتكم، حلوة وجوسي وجميلة. بصوا ودايبة كده مستوية، والصوص بتاعها حلو جدا. انا بصراحة عملت جنبها رز وطحينة، وكمان معايا كان خضرة ومخلل. وعملنا سلطة. بس انا مصورتش معكم كل الكلام ده علشان بصراحة كان ابني مطلع عيني خالص، وما كانش فيه وقت ان انا اصور بصراحة، وكنت عايزة اخلص وانجز. فبصراحة ما قدرتش خالص ان انا اصور. بس انا بقول لكم يعني انا عملت ايه في الفراخ يعني، وكده ان انا سويتها كده. وهي عملتها. وعلى فكرة انا بعتمد الطريقة دي والتتبيلة دي في الفراخ، جربوها بجد بجد هتشرفكم في العزومات، وفي اي وقت يعني. بجد بجد حلوة ومنجزة وسريعة جدا. بس وده كان الفيديو بتاع النهاردة. يا رب يعجبكم. ما تنسونيش في لايك واشتراك، وتسيبولي كده كومنت حلو منكم. اشوفكم في فيديو جديد، ويلا مع السلامة.